ايه يا رونالدينو، انت فاكر ان انت هتخسرني بالجون بتاعي اهو؟ يا ابني خلي بقى، تعالى اتحدانا قبل ما يموتني. انت تاني؟ ومين اللي معاك ده وبيقلدك كده ليه؟ ده الريبورت بتاعي النهارده، جايين نخسرك. ايه ده؟ انتوا جايين تخسروني؟ ده انا شبيه رونالدينو. يلا بينا على التحدي. جاهز؟ يا نهار ابيض، ده الاتنين بيصدوا مع بعض. طب هناخد استراحه دقيقه واحده. خليك انت واقف بقى شويه، اروح اجيب ميه وجاي. خد يا احمد تعالى، شايف الجوانتي اللي في الجون ده؟ روح خده واجري. هو جوانتي ده بيعمل ايه؟ ايه ده؟ جوانتي راح فين؟